وما الحباب، هادو هما les commandes ديالنا. تحية طيبة لكم. واحد النصيحة لوجه الله غادي نقولها لكم دابا. شوف، كيقول لك المثال: لكل مجتهد نصيب. الله يرحم الوالدين، غادي تضرب تماره غادي تكون عندك نتيجه. غتبقى ناعس وكتسنى الفلوس يطيحوا عليك من السماء، ما تلقى والو. نقطة الى السطر. 2025 ان شاء الله على الابواب، الله يدخل علينا بالصحة والسلامة وبطول العمر وبالتوفيق والسداد في الدنيا والاخره. الله يرحم الوالدين. انسان الاخوان، الله يجزيكم بالخير، وبالاخص هذا message للشباب: ديروا السبب. شوفوا، ديروا السبب، خذوا بالاسباب، خذوا بالاسباب. الناس اللي ما خدامينش بصفة نهائيه، كنتكلم على الناس اللي ما خدامينش بصفة نهائيه، ما كندويش على الشباب اللي واحد الفئة كثيرة ديال الشباب اللي خدامين في الشركات. هذوك المهم راه دايرين واحد السبب معين، مع العلم هذاك السبب اللي دايرين حتى هما ما كافيش، خاصهم مع ذلك ينفيستيو شي حاجة في الواقع، مشروع في الواقع، من هادي دير هادي. الله يرحم والديك. انا كندوي على الشباب اللي ما دايرين والو، اللي عاطينا غير الماكلة والنعاس صافي. هذوك هما الشباب اللي كنوجه لهم هذا ال message هذا. انسان تحرك اخويا، شوف تحرك، يتحرك فيك الدم، دير السبب غادي يرزقك الله. تحرك، الله يرحم والديك، جرب هادي، جرب هادي، جرب هادي، جرب هادي. المصيبة هي انك ما تجربش، هذه هي الكارثة الكبيرة. اما ما حدك تدير السبب وكطيح وتنوض، كل اكيد غيرزقك الله. ناعس في الدار كتسنى الفلوس يطيحوا لك، هذه راه اش غنقول لك في هذه الحالة، ما غتلوم غير راسك. والعمر كيدوز، الله يرحم والديك، العمر راه كيدوز، راه النهار اللي كيمشي لك من حياتك عمرو يرجع، باش دير في بالك هذا الامر هذا. وبطبيعة الحال الامر اللي كنساوه بزاف هو البعد على الله سبحانه وتعالى. تبعدش على الله سبحانه وتعالى. بغيتي الدنيا رجع الله سبحانه وتعالى، بغيتي الاخرة رجع الله سبحانه وتعالى، بغيتي بجوج رجع الله سبحانه وتعالى. بحال مثلا par exemple عندي مثلا انا تنبيع ونشري وخدام كنضرب تماره، اذن الاذان، والله يسمح لينا بعض المرات كنخطئوا في هذا الامر هذا. في بلاصة ما نمشي نكمل في الخدمة ديالي، لا، نوقفها ونمشي يا سيدي ونمشي نصلي ونأدي الفريضة ديالي في ديك الساعة بالضبط. كون اكيد وباليقين ان الله سبحانه وتعالى ما غاديش يضيعك. عرفتي علاش؟ حيت انت في نفس الوقت خدام داير التجارة ديالك، وفي نفس الوقت ما نسيتيش الصلة ديالك مع الله سبحانه وتعالى. لهذا النصيحة الله يجازيكم بالخير اللي غادي نوجه لكم في هاد الدقائق الاخيرة اللي بقات عندنا في هاد 2024، مع العلم رقمك كيتغير ما يتغير والو، انت معلم اللي غادي تغير الا كنتي بغيتي تغير. اما بغيتي اخويا تبقى تبكي وتقول ما درتش، ما درتش، ما داروش ليا، ما فعلوش ليا، غتبقى اخويا تبكي. اي كاين الضغط، كاين الحرارة من هك والحرارة من هك والحرارة من هك وكل شيء كيضغط عليك، داركم، الدولة، الشعب، كل شيء كيضغط عليك. ولكن خاصك مع ذلك معلم ما خصكش تبقى متشبته بهذه الهضرة ديال وما داروش ليا ما فعلوش ليا. دير السبب الله يرحم الوالدين وتقاتل وتقاتل الله يرحم الوالدين. هذه ماشي ديك ال motivation ديال 10 ريال ديال دا غتوصل كذا، حيت كاينين جوج طرق هما اللي كاينين، يا غتوصل يا غتوصل يا ما غتوصلش. ضربتي تماره كون اكيد غادي توصل بعد توفيق الله سبحانه وتعالى. ما ضربتيش تماره وبقيتي عاطيها غير النعاس والبكا، غادي تبقى خويا في بلاصتك وما غدير والو في حياتك، الا الا كان عندك باك تيخلي لك 4000 و 2000 درهمات في الشهر ولا في السيمانة ولا في النهار. حنا الحمد لله والدينا ما رباوناش على هادشي، رباونا باش نضربوا تماره ونتقاتلوا ونجيبوا طرف ديال الخبز حلال طيب من فم السبع. والله يسر الامور لجميع الشباب اللي كيضربوا تماره. وكما قلت لكم في بداية الفيديو، لكل مجتهد نصيب. غتضرب تماره غادي يسر لك الله وغادي يوصلك لداك الشيء اللي بغيتي. غير الله يرحم الوالدين، احسن الظن بالله، احسن الظن بالله سبحانه وتعالى، راه غادي يسر لك. ديما بقى شوف ديما بقى قول راه الله غادي يسر ليا، غير انت الله اعلم غيسر لك باش، بالعمل ديالك، بالخدمة، بالاجتهاد ديالك، بالطيحان والنوضان ديالك، ماشي بالنعاس وما معطيني ولا الوالدة راه يدبر عليا. حيت كاينين مثل الشباب الله يهديهم، وكاين حتى ال côté الاخر ديال كيمشي يوقف يدي ديال الناس. الحباب، الحباب، راه الله المستعان. وشوف خير ان شاء الله، خير خير. تحية طيبة الرجال فيما كانوا. الا وصلتي هنايا ما تنساش تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. وهاد انا صراحة احببت انني ندير هذا الفيديو هذا في الدقائق الاخيرة اللي بقات عندنا في 2024، وكما قلت لكم هو مجرد رقم غادي يتغير، ماشي شي حاجة اخرى. لكن الله يسر الامور للجميع، ونسال الله التوفيق في الدنيا والاخرة. وتبارك الله عليكم، وصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم الى وصلتوا لهنايا. تبارك الله.